ولقاء اليوم عنوانه السفر في كتاب الله. السفر في كتاب الله بمعنى مفردة السفر كيف جاءت في القرآن الكريم. جاءت أولا على ضربين: بمفردة سفر نفسها وبمفردة ضرب في الأرض. فالضرب في الأرض وفق لغة القرآن يسمى سفر حتى نعرف المنحى العام. السفر الانتقال من مكان إلى مكان، من أرض إلى أرض، وهذا ديدن الناس منذ أن خلقوا. وقد كانت العرب وغير العرب يعلم أن السفر قد يكون فيه من طرق اختلاف العيش ما فيه. يقول الأول: سافر تجد عوضا عمن تفارقه، وانصب فإن لذيذ العيش في النصب، بمعنى في التعب. وأحدهم يقول: إن العلا حدثتني وهي صادقة فيما تحدث أن العز في النقل، لو كان في شرف المأوى بلوغ منى لم تبرح الشمس يوما دارة الحمل، فإن أردت نجاحا أو بلوغ منى فاكتم أمورك عن حاف ومنتعل، فإنما رجل الدنيا وواحدها من لا يعول في الدنيا على رجل. وهذه أبيات مرت كثيرة. نأتي للسفر. السفر في القرآن والانتقال جاء كثيرا، لكن نبدأ بأعظم ما في القرآن، وهو الهجرة من مكة إلى المدينة. وهذا كان سفرا تعبديا أذن الله فيه لرسوله صلى الله عليه وسلم وللصحابة من بعده معه. لكنه هذا السفر من مكة إلى المدينة انتهى بفتح ماذا؟ بفتح مكة. فالهجرة بمعناها الشرعي الأول الذي يكتسب صاحبه الفضل ويسمى مهاجرا انتهى بعد فتح مكة. فمن أتى من المدينة بعد فتح مكة وانتقل إليها وسكنها ورأى النبي عليه الصلاة والسلام فهو صحابي مؤمن إلى غير ذلك من الفضائل، لكن لا ينال فضل المهاجرين الذين هاجروا قبل الفتح، لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال: لا هجرة بعد الفتح. ولا يقصد نفي الهجرة بالكلية من ديار الكفر إلى ديار الإسلام، لا، يقصد عليه الصلاة والسلام نفي الهجرة من مكة إلى المدينة، لأن مكة أصبحت دار أو بلد إسلام. واضح؟ وهذا السبق أهله هم أهل الإسلام الأول، هم المبجلون، هم الذين صدرهم الله في القرآن. قال الله: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. فهؤلاء المهاجرون الأولون الذين هاجروا هم أهل الفضل الكبير، وهم سادة المسلمين، والناس لهم تبع. ويقابلهم الأنصار أوسا وخزرج الذين قبلوهم وآووهم، كما قال الله عز وجل: والذين تبوأوا الدار والإيمان. والمقصود به هنا الأنصار بعد أن ذكر الله عز وجل المهاجرين. وهؤلاء المهاجرون كما تعلم على وجه الإجمال أنا أتكلم نزلوا قباء تأدبا مع النبي عليه الصلاة والسلام، يعني لم يدخلوا يثرب، كان اسمها يثرب. نحن نقول الآن لم يدخلوا المدينة، لكن وقتها كان اسمها يثرب، فلم يدخلوا يثرب، وإنما بقوا أو مكثوا في ضاحية جنوب المدينة إلى الغرب قليلا، وهي أعلى المدينة، مكثوا فيها ينتظرون قدوم النبي صلى الله عليه وسلم. والنبي عليه الصلاة والسلام لا أحد من البشر مثله فيما أتاه الله عز وجل. أعطاه الله النبوة، وكل شيء بعد ذلك تبع للنبوة. فالقائد العظيم كما يقول الشيخ علي الطنطاوي يقول غيره: لا يمكن أن يقبل إلا أن يقدم نفسه في المكاره ويتأخر حتى يطمئن على الناس. فلو فرضنا أن سفينة ما في مركب في البحر وهي تعج بالركاب ولها قبطان مسؤول عنها، ثم اضطرب بهم الموج وتحرك وخاف أهلها الهلاك، فلا يعقل أن هذا القائد القبطان بما يقول الناس، يعني القيم على السفينة، يكون أول من يخرج. لكن إن كان حقا يبقى آخر الناس حتى يطمئن أن من معه قد خرجوا. فالنبي عليه الصلاة والسلام أذن لأصحابه أن يخرجوا حتى لم يبقى إلا هو والصديق وعلي. فأما الصديق فسأله الصحبة، قال: الصحبة يا رسول الله؟ قال: نعم. فبكى رضي الله عنه وأرضاه فرحا. وأما علي رضي الله عنه وأرضاه فإن النبي أبقاه
حتى يرد ما لقريش من ودائع، ولو رد علي الودائع قبل هجرة النبي لعرفت قريش أن النبي يريد أن يترك مكة. وهو في الطريق عليه الصلاة والسلام يذكر أهل التفسير أن الله عز وجل أنزل عليه قوله: إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. والله لا يخلف وعده، لكن العجل في بني آدم. والله يقول، هذه من آيات الثبات، اقرأها يثبتك الله بها. الله يقول: أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه. فالوعد الحسن الجنة. وكل من صدق مع الله وصلى وصام وأتى بالشهادتين وأقام الدين فإن الله عز وجل وعده الجنة. والله عز وجل يقول: وعد الله لا يخلف الله وعده. فهؤلاء المهاجرون رضي الله عنهم أرضاهم إذا أطلق السفر لا يمكن أن نبدأ بأحد قبلهم. وهؤلاء الأخيار قلنا نزلوا قباء، فلما نزلوا قباء كان منهم عمر وسالم مولى أبي حذيفة وعبد الله بن مكتوم وأم سلمة وغيرهم رضوان الله عليهم. كان سالم يصلي بهم، كان أحفظهم لكتاب الله، أقرأهم للقرآن، فكان يصلي بهم حتى قدم نبينا صلوات الله وسلامه عليه. فلما مكث في قباء ما مكث، بعد ذلك معه دخلوا يثرب، فسميت المدينة منذ ذلك اليوم. يقول صلى الله عليه وسلم: أمرت بقرية تأكل القرى يقولون يثرب وأقول المدينة، وهي بلد رسول الله صلى الله عليه وسلم ومهاجره ومثواه. هذه الهجرة. وقلنا إن النبي قال: لا هجرة بعد الفتح. كتاب صحيح البخاري للإمام البخاري رحمه الله هو أعظم كتاب في الإسلام بعد القرآن، لأن صاحبه رحمه الله تعالى جمع فيه ما صح من حديث النبي صلى الله عليه وسلم عنده، ولم يجمع كلها، لم يجمع الصحيح كله، لكن ما فيه صحيح. هذا الرجل مات وترك الكتاب، مع أن هذا الرجل المبارك يعني أوذي. ولا تتصور أن أحدا يبلغ شأوا ويثني عليه الناس ويتركه خصومه، محال. فما زال خصومه يوشون به حتى أخرج من سمرقند، ومات ليلة عيد الفطر. أنا الآن وأنت وأخي وأخوك نقضي ليلة العيد كأجمل أيام الدنيا بين أهلينا، وهذا الإمام الذي ترك هذا الكتاب مات ليلة العيد في الطريق وهو على دابة له، وليس معه إلا عدد محدود واروه التراب. وهو لما رأى تضييق خصومه عليه والحسد عليه وآذوه قال: اللهم اقبضني إليك. ذكر دعاء فيه القبض، فمات بعد ذلك بشهر رحمه الله. الآن ما علاقة هذا بالهجرة سيأتي. هذا الكتاب قال ابن خلدون في كتابه التاريخي الشهير ديوان المبتدأ والخبر في أخبار العرب والبربر ومن جاورهم من ذوي السلطان الأكبر، المعروف مقدمته بمقدمة ابن خلدون، قال: إن شرح صحيح البخاري دين على الأمة لم يوفى، يعني لم يأتي أحد يقوم بشرح صحيح البخاري شرحا حقيقيا. فجاء الحافظ ابن حجر وهو من أعيان القرن الثامن تقريبا، فشرح صحيح البخاري في كتاب أسماه فتح الباري شرح صحيح البخاري، ومكث فيه دهرا طويلا سنين وهو يشرحه رحمة الله تعالى عليه في مصر. من الذي شرح الكتاب؟ الحافظ ابن حجر. بعد ذلك بسنين ظهر في اليمن عالم شهير شهد الناس له بالعلم، هو الإمام الشوكاني، له كتاب اسمه نيل الأوطار في الشرح، هذا من أفضل كتب المسلمين يعني، وله تفسير اسمه فتح القدير. عالم جليل أجمع الناس على علمه وفضله. فمن أدبه الشوكاني جاءه الطلاب، جاءه الناس قالوا: اشرح صحيح البخاري. ماذا قال؟ قال: لا هجرة بعد الفتح. الحديث يقول لا هجرة بعد الفتح، يعني لا هجرة من مكة إلى المدينة بعد فتح مكة. والشوكاني يقصد أنه صعب أحد يشرح حديث البخاري صحيح البخاري بعدما شرحه الحافظ ابن حجر في كتابه المسمى فتح الباري. فالفتح في كلام النبي عليه الصلاة والسلام المقصود به فتح ماذا؟ فتح مكة. والفتح في كلام الشوكاني رحمه الله هو المقصود به فتح الباري للإمام
الحافظ ابن حجر في شرح صحيح البخاري. واضح؟ وهذا من أدب العلماء بعضهم إلى بعض. واضح الآن؟ هذا استطراد يعني إن أذنتم. نأتي لقضية قلنا الهجرة، فإن الهجرة من الله بها على أولئك الصادقين الذين لهم في الإسلام، حتى إن النبي صلى الله عليه وسلم سئل من أول من يدخل الجنة، قال فقراء المهاجرين، فقراء المهاجرين، وذكرنا بعض أولئك المهاجرين رضوان الله تعالى عليهم. لكن يبقى الآن السؤال الذي يعني يأتي من سياقا، يوجد أقليات مسلمة الآن في دول غير مسلمة في أكثر أقطار الدنيا، وكثير من تلك الأقليات إذا كنا منصفين يستطيعون أن يقيموا شعائر دينهم، يصلون، يصومون، يصلون الجمع، يزكون، يصومون رمضان، ولا يوجد عليهم غضاضة، بمعنى أنهم يستطيعون أن يقيموا الدين. فهؤلاء على الصحيح لا تلزمهم هجرة، على الصحيح لا تلزمهم هجرة. هذا السفر الأول المذكور في القرآن، إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد، فرد الله عز وجل نبيه إلى معاد. الآن لأحكام أخرى في السفر نأخذ مجمل من الآيات. يظهر لكل أحد أن أن الله عز وجل في كتابه العظيم جعل السفر مظنة أو سببا للتخفيف عن الأمة، سببا للتخفيف، جعل السفر سببا للتخفيف عن الأمة. فمثلا أعظم أركان ديننا الصلاة، والله يقول وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. فسئل النبي عليه الصلاة والسلام عن قوله تعالى إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، فقال هي صدقة تصدق الله بها عليكم. وفي حديث أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وأرضاها أن الصلاة فرضت ركعتين، وأن صلاة السفر بقيت كما هي، وصلاة الحضر أتمت بركعتين فأصبحت 4. فقهاء الملة الأئمة الأربعة والمتبوعون وغيرهم في عندهم خلاف كثير في قضية ضبط صلاة السفر، ما بين القصر ما بين الجمع، على اختلاف معروف. والمقام ليس مقام تفصيل، لكنني أنا أقول لك ما تبين لي من كلام الله عز وجل وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم، والنظر في أقوال سلف الأمة وما قاله الأئمة المتبوعون وغيرهم. واضح؟ يعني أنا سأتكلم كلام إجمالي. الذي يظهر لي أن السفر إذا كان صاحبه يسمى مسافرا فلا ينظر فيه إلى المسافة، وإنما ما اتفق الناس على أنه سفر فهو سفر، وما لم يتفق الناس على أنه سفر فليس بسفر. فبعض المدن من سعتها قد تكون المسافة ما بين شرقها وغربها أكثر من 80 كيلو، وبعضها لا يتجاوز عشرات الكيلوات. فما عرفه الناس على أنه سفر فهو سفر، وما لم يعترف الناس، لم يتعارف الناس على أنه سفر فليس بسفر. وأما المدة فإنني أرى الجمهور يقول 4 أيام، لكن نقول أنه ينظر في المسافر لما سافر، أو بالتعبير الذي الآن في عصرنا يعطى أي واحد يريد أن يسافر يسمونه بلغة العصر تأشيرة حتى يدخل البلد الآخر. فإن كانت هذه التأشيرة تأشيرة عمل أو دراسة فهذا ليس بسفر، يصبح من أخذها مقيما، وهم أصلا في تلك البلاد التي يعطونه هذه التأشيرة يضعون له من التسهيلات ما لا يعطونه لمن أتى فيما يعرف بسائح. أنا أتكلم بلغة العصر بما يسمى سائحا. فمن سافر سياحة أو علاجا أو زيارة لابن له مبتعث أو لأحد من أقاربه فهذا مسافر، مكث يوما، مكث شهرا، مكث شهرين، هذا مسافر تجري عليه أحكام السفر، مثلها الآن في بلادنا الغالية المملكة العربية السعودية. فمثلا قد تجد أخوان 2 مثلا من مصر، أحدهما جاء مدرسا أو مهندسا أو صيدليا فهذا جاء للعمل، وأحدهما جاء زائرا إما لأخيه هذا وإما للبلاد وإما للحج وإما للعمرة وإما لقريب
فهذا غير الأول، حتى في النظام هذا يختلف عن هذا. فلا يعطى المسافر الذي جاء سياحة، لا يعطى ما يعرف ببطاقة إقامة، والذي جاء لعمل يعطى بطاقة إقامة، فهذا لا يسمى مسافر، والأول يسمى مسافر. فلا تجري أحكام السفر إلا من كان حاله على هذا، بصرف النظر على الصحيح عندنا كم يوما أراد أن يسافر. حتى لو أراد السفر سفر تنقل، مثلا في فترة الصيف يأتي بعض الأسر يذهبون إلى الطائف، إلى مكة، إلى الرياض، إلى جدة، إلى أبها، إلى الباحة، يتنقل. فلو مكث شهرا وهو يتنقل في كل أحواله يعد مسافرا، له أن يقصر الصلاة، وله أن يجمع إذا احتاج إلى الجمع. للحديث بقية إن شاء الله في اللقاء التالي نكمل ما يتعلق بالسفر في كتاب الله جل وعلا. صلى الله على محمد وآله، والحمد لله رب العالمين.